اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. غسالة سامسونج فوق اوتوماتيك. النهاردة يا جماعة هنعمل تنظيف للغسالة بكل حتة فيها علشان نخليها نظيفة وراجعها عروسة زي ما كانت. ده طبعا بناء على طلب المتابعين. ده ركن الغسيل بتاعي، هو يعني في طرقة كده خارج الحمام. سبت غسيل مفتوح حطاه جنب الغسالة. وطبعا على الوش كده حاطة الفوطة اللي انا هستخدمها، فوطة المطبخ. فوطة من فوطة المطبخ يعني جايباها علشان انضف بيها الغسالة بتاعتي. وكمان حاطة على الغسالة علبة بلاستيك صغيرة، حاطة فيها مية وحاطة فيها خل وكمان حاطة فيها بريل او مسحوق، اي حاجة انتي بتنضفي بيها او بتلمعي بيها. طبعا انتوا شايفين شكل الغسالة، يعني حالتها يرثى لها. فيها تراب كتير من فوق، ولان انا كنت شايله الكفر بتاعها الفترة الأخيرة. اهو زي ما انتوا شايفين كل حتة فيها متعفرة ومتوسخة. احنا نعرف النهاردة ازاي ننضفها مع بعض من غير ما نتلف اي جزء فيها. ده طبعا الجزء الداخلي بتاعها زي ما انتوا شايفين كله اوساخ واتربة. المتابعة اللي كانت بتسأل ازاي تنضف الجزء البلاستيك الداخلي ده، هنضفه النهاردة بكل سهولة جدا. انا بعملها كل فترة علشان خاطر تفضل نظيفة معانا. ايا كان بقى نوع الغسالة، المهم ان هي فوق اوتوماتيك بتكون تقريبا كل القطع بتاعتها واحدة. يعني الحوض والجزء الخارجي والجزء الداخلي بتكون كلها واحدة. وده شكل الغسالة بتاعتنا اهوت من بره. انتوا طبعا ملاحظين كمية الأتربة اللي عليها. هنبدأ ننضف مع بعض. انا جبت الفوطة هقسمها نصين، مش هقصها بس يعني هسيبها. الجزء ده هنضف بيه والجزء التاني هبله. هنبدأ نبله مع بعض كده. زي ما قلت لكم اللي انا حطاه في المية، حاطه الخل وحاطه البريل وكمان حاطه الميه. بس مش بحب انضف اكتر من كده لان الكلور بيتفاعل مع الجسم البلاستيك اللي بره. هو الكلور بينضفها جامد، بيخليها بتلمع معاكي كمان، ولكن بيتفاعل مع جزء البلاستيك وبيصفره. فبلاش كلور، خلينا في الحاجات التانية نضيف. وهنبدأ نمسح كده من بره واحدة واحدة مع بعض. طبعا انتوا كنتوا شايفين الفوطة قبل ما نستخدمها كانت نظيفة وما كانش فيها اي حاجة. هنبدأ نمسح عادي خالص يا جماعة والله، يعني شايفين كمية الأتربة اللي بتطلع. الخل بيلمع، البريل بينضف، المية طبعا برضو بتنضف، يعني كل حاجة معانا بطريقة سهلة جدا. هنرجع الغسالة عروسة عروسة. وكمان هنجاوب على بعض الأسئلة اللي المتابعين بيسألوها. يعني زي سؤال كان جاي قبل كده ان الغسالة التاتش بتاعها بيعلق او مش بيدي الناتج بتاعه لما بتضغطي على الزرار مش بيشتغل. احب اقول لكم يا جماعة ان اهم حاجة في تشغيل الغسالة وانتي بتشغليها لازم يكون الباب بتاعك مقفول. اوعي تشغلي الغسالة فوق اوتوماتيك بتاعتك ايا كان نوعها، توشيبا، سامسونج، اي نوع، وايت ويل، اي نوع، وايت بوينت، اي حاجة. ممنوع تشغلي الغسالة والباب بتاعها مفتوح. على فكرة ده كلام صيانة مش كلامي انا، لان ده بيبوظ التاتش بتاعك، بيعمل على فقد في النظام بتاعها وبيبوظ في التاتش بتاعها. وهننشف بقى مع بعض كل حتة هنعملها، هننشفها اول باول علشان ما ترجعش تتوسخ مننا تاني. وكمان لازم تنضفي الفلتر بتاعك الداخلي والخارجي، طبعا عملناه في فيديو قبل كده علشان الغسيل بتاعك يفضل نظيف على طول. الناس اللي بتقول ان الغسيل بتاعها بتكون ليه ريحة، احب اقولك انت بتقفلي الغسالة على طول. لازم تسيبي الغسالة تتهوى شوية بعد الغسيل، يعني كل دورة ودورة تسيبي الغسالة تتهوى. خلصتي دورة النهاردة فالمفروض ان انت تسيبيها شوية تتهوى او تنشف. وكمان لو مستعجلة قوي عليها نشفيها انت بحاجة بفوطة قطن ولا بحتة قماشة قطن بحيث ان هي تنشف. لان المية المتراكمة دي هي اللي بتخلي الغسيل يعني الغسالة تبقى ليها ريحة. طب بالنسبة للغسيل اللي بيطلع متوسخ، في ناس بتقول ان هي
بتحط الغسيل في الغسالة وبيطلع يعني متوسخ اكتر. ده طبعا بيبقى لان الفلتر محتاج يتنضف سيان، ايا كان الفلتر الداخلي او الخارجي. الفلتر الداخلي هنشوفه مع بعض دلوقتي، والفلتر الخارجي اللي هو قلنا في ظهر الغسالة من تحت، ده طبعا بيبقى فيه ترسبات، وهي دي بتؤدي الى توسيخ الغسيل. هنعمل مع بعض الدرج دلوقتي اهوت. وزي ما انتم شايفين احنا بنتعامل مع الغسالة، يعني هي الغسالة اهم قطعة في البيت. اهم حاجة في الادوات الكهربائية في البيت هي الغسالة. انت ممكن تقدري تقعدي من غير تلاجة، البوتاجاز هتتصرفي وتعملي على اي حاجة تانية، انما الغسالة دي ايديك ورجليك في البيت، ما ينفعش ان انت تهمليها. وكمان لان دلوقتي تصليحها اقل قطعة فيها غالية. وهننشف اول باول مع بعض كده، وهندخل بقى تاني على الجزء اللي تحت. اسباب اللي بتسبب تلف الغسالة بسرعة، طبعا لو عندك موتور حاولي ان انت ما تشغليش الموتور على طول. انا نظفت الجزء ده يا جماعة اهوت معاكم، وطبعا انتوا شايفين اهوت نضيف ما فيهوش اي حاجة خالص. وهنمسح الجزء ده برضو علشان بيبقى فيه اتربة واوساخ. طبعا شايفين لون الفوطة بيتغير من يعني كل منطقة لونها بيتغير عن المنطقة التانية. زي ما انتوا عارفين الغسالة دي لها فترة كبيرة شغالة معايا، ليها 7 سنين ربنا يخليها يعني. وزي ما قلت لكم ما نحاولش ان احنا نتقل على الغسالة. بالنسبة بقى للجزء ده انتوا شايفين طبعا كمية الأتربة في حوضين. الغسالة دي حوضين، حوض داخلي وحوض خارجي. انا بليت الفوطة هنا، خدت منها منطقة نظيفة. اللي انا بنضفه ده الحوض الخارجي. الحوض الخارجي ده ما بيتحركش معاكي، بيفضل ثابت، ما تحاوليش انك تحركيه علشان ما تكسريش المساعدين او العمود اللي هو مرتكز عليه. انت بتلف في ايدك. انما بالنسبة للسيف اللي تحت ده، ده الحوض داخلي، ده بيلف معاكي، ممكن انت تلفيه بس بسهولة جدا لانه بيبقى تقيل. حاولي تلفيه بالراحة. وكمان وانتي بتنضفيه تكون معاكي قطعة قماش او فوطة اهو، انا بلفه بالراحة خالص اهو. وكمان تنضفي كويس، لان يبقى فيه فرق ما بين الغسالة ما بين الحوضين علشان التنظيف. شايفين كمية الاتربة. ما تنسوش اشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد، وكمان لايك للفيديو لو عجبك. اتمنى كل الناس تستفيد من الفيديو ده يا جماعة. اهم قطعة في الغسالة هي الدرابوكسة. الدرابوكسة دي بتكون جزء يعني خاص بتشغيل الحوضين بتاع الغسالة، علشان التجفيف والغسيل. انتوا عارفين انه بيلف الحوض بيلف لفة شمال ولفة يمين. الدرابوكسة بتوقف اللفة. طب ايه سبب الدرابوكسة؟ قلناها قبل كده ان انتي بتقلي على الغسالة بتاعتك. لازم تكون ايدك يعني خفيفة وانتي بتنضفي. انتي بتقلي على الغسالة الغسيل. احنا بنقول نملى نص الغسالة، نص الغسالة غسيل، بحيث ان هي تنضف معاك الغسيل بسرعة وتشطف كمان وتنضف وما يكونش فيه اي بواقي او اي اتربة. حاجة كمان زي ما قلنا المية، عامل المية برضو بتبوظ الغسالة بسرعة. الناس اللي عندها موتور تحاول ما تخليش الموتور شغال 24 ساعة أثناء الغسيل، علشان بينزل الصدى وبينزل حاجات تانية. اهو زي ما انتم شايفين يا جماعة الجزء ده اللي هو الحوض الداخلي هننضف برضو. هندخل منه طرف من الفوطة وننضف معاه. وكمان في حافية داخلية للحوض، انتوا شايفينها اهو تحت ايدي على طول. هنضفها برضو علشان تكون كل حتة كده نظيفة. كمان يا جماعة نحاول ما نسيبش مناديل في الغسيل، لان المناديل دي هي اللي بتوسخ الغسيل وبتخلي الغسيل بتاعنا يعني كأنه ما اتغسلش خالص. في نفس الوقت بتكون رواسب زيادة
ممكن ان هي تدخل ما بين الحوضين وترسب عليه، وكمان تبوظ الغسالة. يبقى قلنا ما نغسلش او ما نشغلش الغسالة والباب بتاعها مفتوح. في غسالات اليونيفرسال والتوشيبا ممكن ان انتي تشغلي الغسالة والباب بتاعها مفتوح، على فكرة ده بيضعف النظام. الناس اللي بعتت بتقول ان المية السخنة مش شغالة او المية الباردة مش شغالة، او بيشغلوا مية سخنة وما بيديش الامر او ما بيفعلش الامر، ده لان انت بتسيبي الباب الغسالة شغال مفتوح، وبالتالي كده انت عملتي خلل في النظام. فلازم تشوري على الصيانة، لازم تبعتي للصيانة هم ييجوا يظبطولك التاتش بتاع الغسالة. ننشف بقى مع بعض كده، نشف كويس جدا علشان ما يبقاش فيه اي روايح ورواسب. وهمسح معاكم برضو الجزء الداخلي اللي هو الاستانلس علشان ما يبقاش فيه اي اتربة او اي رواسب من المسحوق. بالنسبة للمسحوق انا بستخدم مسحوق عادي جدا اللي هو بتاع الغسالات العادية. ده الفلتر الداخلي كنت قايله لكم عليه، انا بنضفه بعد كل غسلة. شايفين نضيف اهو، مفيهوش اي حاجة خالص، ولكن الجزء الداخلي بتاعه متوسخ جدا اهو. لو شايفين الأتربة يعني مركمة عليه جامد. برضو هنضفه. ممكن بعد كل غسلة تضيفي شوية مية في الجزء ده بحيث ان هو ينزل كل الأوساخ اللي فيه، ولكن هي بتكون مترسبة، فأنا بنضفها بعد يعني فترة. اهو نضفت معانا، وطبعا دي متراكم عليها، وهنركبه تاني. دي كل مراحل تنظيف الغسالة. اتمنى الناس تستفيد، واتمنى كمان الفيديو يكون عجبكم، وان شاء الله يعني تكوني نظفتي كده غسلتك واهتميتي بيها جامد. في كمان المنطقة اللي هي الدورانة دي اللي باقية هنضفها هي كمان، علشان يبقى كده خلصنا الغسالة ورجعت تاني زي ما كانت. حبيت ان انا انضف الغسالة معاكم، استغليت الفترة اللي اولادي نايمين فيها، لان طبعا استحالة ان انا اعرف انضف اي مكان وهما صاحيين. اتمنى اكون جاوبت على كل اسئلتكم. لو في اي اسئلة تخص الغسالة ضيفوها في التعليقات، وان شاء الله نحاول ان احنا نلاقي ليها حل. لازم نبعد عن المبيضات، الكلور وخلافه، لان ده بيعمل على يعني اصفرار الحوض الداخلي للغسالة. الغسالة بتاعتي الحوض بتاعها ستانلس، فعشان كده انتم مش شايفين ان الحوض الداخلي بتاعها، والحوض الخارجي برضو بتاعها ستانلس. وده شكل الغسالة بتاعتي بعد ما انتهت. نضفناها كده من بره ومن جوه. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. باقي جزء نسيناه اللي هو في اليد، هنكمله علشان تكون كده خلاص. ولازم لما تعملي اي حاجة تخلصيها للاخر، علشان ما تسيبيش ليها ديل. وبكده اكون خلصت معاكم الغسالة كلها من بره ومن جوه. اتمنى تكونوا استفدتم ان شاء الله، واشوفكم في فيديو جديد، واشوفكم على خير. وما تنسوش تعليقات ولايك للفيديو وشير عشان كل الناس تستفيد. وده كان شكل الغسالة بتاعتي من بره ومن جوه، كأنها لسه جاية جديدة. تنظيفة يعني محترمة محترمة.
واشوفكم على خير والسلام عليكم.